السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ بخير على خير، عواشركم مبروكه. الله يدخل عليكم هاد شهر رمضان مبارك مسعود، وباش ما تمنيتو في خاطركم نتوما ووليداتكم وعائلتكم، واللي ما مجوش الله يسهل عليه، واللي عنده الوليدات الله يسهل عليه، واللي باغي شي حاجة في قلبه الله يجعل ربي يفتح له ابواب على الرزق يا ربي يا ربي في هاد العواشر. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم هذوك اللي كيتابعوني واللي كيخليو لي commentaire واللي كيجمجموا لي، الله يكثر خيركم وشكرا لكم بزاف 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 بزاف. الله يكثر خيركم والله يخلف عليكم والله يسهل عليكم، والمحسادين موتوا بالسم. المغيارين والمحسادين موتوا بالسم. راكم عارفين شكون. سميتو حتى بديت كندير في السطل وانا نتفكر، قلت علاش ما نصورش معاهم. كاين اللي كيقول لها حنا مكناس الزميته، كاين اللي كيقول لها سلو، كاين اللي كيقول واحد شنو كيقول لها. هنا راه درت قبضت كيلو ديال الجلجلان سميتو، غسلتو ويبستو وحمرتو. كيلو د الجلجلان ها هو راه دايرة هنايا، راه كنوريكم هذا كاوكاوا. كيلو د الجلجلان. وانا في خباركم كندير سميتو الزميته كنديرها باللوز والجلجلان، صافي كندير اللوز والجلجلان. هاد العام درت كاوكاو ماشي مشكل، حيت الميزانية مضعضعه، والله يخلف على الجواد اللي عاونوني، الله يسهل عليهم ويعطيهم صحتهم ويعطيهم ما كيتمنوا ويعطيهم قصر في الجنة ان شاء الله، والله يجعلها لهم في الميزان المقبول. انا راه ما كنتش غندير الزميته، ولكن شي ناس قال لك هاد الوليدات خصك ديري لهم الزميته، ما يمكنش ما ديري لهمش الزميته وديري لهم شوية الشباكيه وهادي وهادي. الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم والله يسهل على اللي عطى وما قالش راني عطيت، واللي مد وما قالش راني مديت، الله يخلف عليه والله يسهل عليه. المهم درت كيلو د الجلجلان ودرت كيلو ديال الكاوكاو محمر، والنص حيدت له القشور والنص خليته بالقشور، راه حمرته غير في الفران. كيلو ديال الكاوكاو مع كيلو د الجلجلان، ودرت نص كيلو ديال اللوز تا هو حمرته في الفران، ما قليتوش، حمرته بقشورو. حيت قال لي نقيته ومسحته شوية بالزيت وحمرته في هذا في الفران، ما قليتوش. درت نص كيلو اللي درت. غندير قبيصه د الملحة باش نصحو الذوق، قبيصه د الملحة. راه هادي القرفه مدقوقه ومطحونه، غادي نديرها هكا باش تعطيني. غندير معلقه د القرفه حيت انا ما عنديش مع القرفه بزاف، كل واحد كيدير اللي عجبو، واللي بغى القرفه يدير جوج معالق. هادي عندي النافع مدقوق، النافع وحبه حلاوة بجوجهم، نقيتهم ماشي غسلتهم، نقيتهم مزيان وحمرتهم واحد شوية في المقله وطحنتهم وغربلتهم، درتهم خلطتهم بجوجهم، خلطتهم هنايا. ها المعلقة الاولى، ها المعلقة الثانية. هادي المسكه الحرة درتها بشوية ديال سميتو، راه كنت دايرة بزاف راه تسالات. كنديرو راس المعلقة ديال المسكه الحرة تسالات. المهم راه تما راس المعلقة اللي درت. وغندير الكوزه نحكها ودرت طحينها هو، درت كيلو ونص ديال الطحين حمرتو، راه عاد غنغربلو ونديرو هنا وغنديه للماكينه نطحنو، وغتشوفوا هذا الطحين ديال الماكينة كيجي. وغنخلي اللوز هنايا داير محمر، نخلي اللوز محمر 8 ربعات ديال، حيت انا كندير قياس اللي غندير انا، واللي بغى يدير حاجة اخرى يديرها. انا كنوريكم اللي درت انا في الزميته ديالي. غنخلي 8 ربعه، خليت 8 ربعه هي اللي غادي نفسخها ونقليها وغنديرها هنايا، وغنديرها حتى نجيبو من الماكينة اللي غطحن، ديك الماكينة اللي كطحن اللوز هي باش غنطحن هادشي. غنخرجو معايا دابا نطحنو، وغادي نجي ملي غنجيبو غادي نوريكم شنو غندير فيه بلا ما نحرق المراحل. المهم هاد الطحين غنزيدو هنا تنغربلو، غنزيدو هنا ونديه الماكينة. يلا ترجعوا معايا. انا رجعت معاكم اخوتي وخواتاتي. ها هي الزميته ديتها طحنتها في سميتو في طحانه اللوز اللي كيطحنوا بها اللوز. هي طحنت القوام كامل، شفتو كي جات ما فيها لا زيت لا زبدة، كتجي صحية. غندير معاكم واحد الكوزه نسيت ما درتهاش. غندير الكوزه وغنزيد السكر. واخا درت نص كيلو السكر فيها، جات شوية ناقصه من السكر. المهم غنحك كوزه كاملة غنديرها، وغندير زلافه ديال الجلجلان حيت باش يجي باين فيها الجلجلان. وغندير انا اللوز، ما غنهرمشو ما والو، غنديرو هكا ربعه د اللوز، ونعاود ندخل فيها هادشي حتى يدخل فيها هاد الجلجلان وهاد اللوز. راه كتجي غزاله، كتجي صحية، كتكون هذاك اللي دار ديال اللوز وديال الجلجلان اللي كيطلق فيها، كتجي صحية. وغندير فيها هذا سكر كلاصي، على حساب الذوق. انا راه جاتني باسله واحد شوية وزدت فيها سكر كلاصي، راه طحنت مع سنيده. كتجي يا سلام، كتجي غزاله. كتنقصوا من دوك ليدامات كاع، ليدامات ديال هذا الزيت والزبده. كاين اللي كيخلطها بالزبده، كاين اللي كيخلطها بالزيت، كاين كل واحد واش كيدير فيها. هي ملي كتديها ديك اللي كطحن اللوز هذا الجلجلان واللوز وداكشي وكاوكاو كيطلق الزيت ديالو، كتولي معسله بداك الزيت ديال الزلزلان زلزلان زلزلان زلزلان. كندخل فيها هاد اللوز وهاد الشيء. من نسالي غندوقها ونرد عليكم الاخبار كي جات. هانتوما اخوتي انا صايبتها، هي في سطيل صغيور غير شوية درتها سطيل صغير. هانتوما شفتو كي كتجي ميدمه يا سلام، وهي راه ما فيها لا زيت لا زبدة. شوفي كي كتجي رطبه، شفتو. الله، شكرا لكم وشكرا بزاف بزاف بزاف، ولا لا يخطيكم، الله يطول عمركم. السلام عليكم. وعليكم السلام، السلام عليكم، شكرا لكم.